ميزان بل فرقان ولقاح للإيمان، كان بكل الأزمان محفوظا وعليا، محفوظا وعليا. كلم ما أجمله، ذكر ما أكمله، الخالق أنزله قرآنا عربيا، قرآنا عربيا. وتجلت فيه صفات الله فأصبح قدسيا، حقا وعزيزا وحكيما وقويما وقويا، حقا وعزيزا وحكيما وقويما وقويا. أفضل كل النعمة نعمة هذا الذكر، ولذاك علينا أن نسجد سجدة شكر. سور كالنجمات، كلمات كفرات، في هذه الآيات يوجد كل الخير. نور وهدى وشفاء وشفيع في الحشر، أنزله الله على أحمد ليلة قدر. دستور لحياتي وسبيل لنجاتي، في هذه الآيات يوجد كل الخير. من شاء الله له أن يرفع منزله، يحبوه ليجعله من أهل القرآن، من أهل القرآن. شرف ما نالوه إلا من أهلوه، أما من جهلوه وقعوا في الخسران، وقعوا في الخسران. من سار مع القرآن فذاك إلى الرفعة سار، وقصور الجنة يوم الحشر تكون له دارا، وقصور الجنة يوم الحشر تكون له دارا. من سار مع القرآن قد سار إلى المجد، وعد ذلك والله لا يخلف في الوعد. كل في ميقاته آت حتما آتي، في هذه الآيات يوجد كل الخير. نور وهدى وشفاء وشفيع في الحشر، أنزله الله على أحمد ليلة قدر. دستور لحياتي وسبيل لنجاتي، في هذه الآيات يوجد كل الخير. محفوظ مكنون، إعجاز مخزون، وعلوم وفنون وبيان وجمال، وبيان وجمال. وسديد مطلقه وأكيد موثقه، وفريد منطقه إنجاز وكمال، إنجاز وكمال. لئن اجتمع الإنس مع الجن بكل الأزمان، لا يأتون بمثل القرآن وحق القرآن، لا يأتون بمثل القرآن وحق القرآن. ما
كان كلاما من سجع أو أشعار، بل معجزة كبرى وخزانة أسرار. قدسي النفحات علوي البركات، في هذه الآيات يوجد كل الخير.